الحلقه، شوفيها واش مصوبه. يلا سربي دغيا. لا، خلاها هي تصوب الحلقه. يلا خفف في رجليك، سربي دغيا، دوري. وخليها تصوب الحلقه، لاش تعالي ولا ما تعالي؟ حنا قلنا لها صوبي الحلقه. دوري، كملي الدوره من هنا، من هنا، دوري الدورة كامله. سرب، زيد، دور، زيد، كملي الدور، سربي دغيا، زيد، مزيان. ها جي واحد شوية لهنا، الله يرضي عليكم، بقاو انتم، جيو شويه، جي شويه. تخرجوا انتم واحد شوية من هنا، الله يرضي عليكم، واحد شويه. زيد، يلا وتعالي حدايا هنا. ها فين غنلعبوا، ها فين غنتفرجوا حنا هنا. هذا حاجز. ها فين هو الشيخ حميد؟ شفتو حط الوتار وهرب. تعالي ليا، ها فين غتفرجي. هذا حاجز، ها ديري عليه واحد شوية الرياضه، نشوفوك واش امك كدا ولا عيانه. غدير الرياض. هاد الكليبه غدير الرياضه. كيفاش هذا الرياض؟ هذاك الحاجز الا تفرجت عليه نعرفوها امك كدا. ايوا. ما تفرجتش عليه نعرفوها مرخيه. واش كيتسمى هذا؟ هذه رياضة كتسمى بالقفز على الحواجز. نعم. اسبوع الفرس. اسبوع الفرس. كيدوز في التلفازه. التلفازه كيدوز. هذا اسبوع الكلب غيدوز هنا في الحلقه، غيتفرجوا الناس. اسبوع الكلب. ها الحاجزه الا قاستو بحال هكا وطاح ما تسال والو. ما تسالش. الا لعباتو تفرجت وبقى الحاجز بحال هكا وما طاحش. غنعطوها الميداليه الذهبيه. الميداليه الذهبية اش فيها؟ فيها نص كيلو تاع الدجاج. واش الاخر؟ والا طيحاتو غنعطوها النحاسيه. النحاسيه اش فيها؟ فيها الخبز السيفيل. سيف وحده. الا كانت امك كدا غادي تتفرج وما يطيحش. الا كان شدت النحاسيه تاكل الخبز بوحده. يلا نوضي تقعد. وتدوزو في الريوق. يلا حيدي العكس، سرحي العضلات شويه، يلا جبدي مزيان يحيد النعاس. حيد العكس. سرحي العضلات مزيان. اما الا حيد. يلا ونقزي هذاك الحاجز، غنقول واحد، جوج، ثلاثة، نقزي هاد ال tuyau هذا. لا طيحتيه ما تسالي والو، نقزتي وما طاحش الزردة. يلا. شجعوها باش يرشق ليها، شجعوها. لا لا، وشجعوها مزيان باش يرشق. يلا اعطي اللوطار للسي حميد. يلا شد حدا الطويرة. دابا هاد الرياضة هي الأولى، عاد نطلقوا هاد الأخرين اللي في هاد البراكة. نعم. هادو اللي هنا فراجتهم تا هما بوحدها. في الصندوق. دابا هادوك اللي تما كاين الراجل والمرأة ديالو ووليدهم، غادي يرخوهم كل يدير فراجة. الله يبارك. هادي تدوز فراجتها ويطلقوا يخرجوا هاد الاخرين تا هما يدوزوا فراجتهم. يلا سربي دغيا. ها بلاصتي انا نريح حدا الرمى تانا هنا. ما ينقصي تنشوف. ها بلاصتي تانا هنا حدا الرمى. خلينا نشوف. غنقول واحد، جوج، ثلاثة، إلا سبقات الحساب ولا تلات ورا الحساب نعرفوها معكازة، وإلا جات مع الحساب نيشان نعرفوها كتسمع نتهلاو فيها. يلا حيدي العكس، سربي دغيا، طلقي راسك، جبدي مزيان. يلا نقزي، يلا أنا باليها. واحد، جوج، ثلاثة. عاودي مرة أخرى، عاودي، سربي دغيا. هاد المرة بلا حساب، عنقزي يلا. الميدالية الذهبية. كتسال الذهبية. الذهبية. كيلو تاع الدجاج. فيها كيلو تاع الدجاج. أنا دابا الفراجة الأخرى. أنا الفراجة. خليها تغني. شكون اللي بغا يغني؟ هذيك الكليبة غتغني. وهي أنا. ما كتقول أنا. بعدا هذيك بتغني. هذيك مغنية كتغني. شوف هذا الا قلتي شي كلمة راه خاصك تكون تفهم شوية. واش الكلب كيغني؟ النهار بعينيه والليل بودنيه. لا، هذا الكلب غير كيغني، حتى الحمار غيعور وطيري. لا ولا لا؟ وما كاين باس، ياك انت دابا وطيري وطويري وطعارجي. اييه. شد طاره وضرب الوتار وغني، وإلا ما شدتش نوبتها عرفها تاهي ماهيش فنانة. هي نقولوا أنا فنان جيت العرس ما لقيت من يغني معايا، لقيت معايا هذيك الكليبة بغيت نغني أنا وياها. تقول انت نوبتك وهي نوبتها. أنا نقول لها عاوني إبراهيم. وخليها بعدا يعرفها الجمهور بعدا. يلا أيتها المغنية تفضلي إلى الخشبة، الجمهور بغى يتعرف على الاسم الفني ديالك. إلى الخشبة تفضلي. ايها الجمهور الكريم، نقدم لكم الفنانة الكبيره، المغنية الشهيرة الجديده، روزاليندا. الله، واش الشعور مالها ما تسالش؟ مع الراقصه فانيده. فانيده فين؟ ها هي في البركه. فانيده ما خرجت. هي غادي نحلوا عليها دابا، تخرج هي تدوز فراجتها. ما شفناهاش. وإني نشوفوها هي بعدا واش موكده ولا مرخيه. نشوفوا بعدا. انا شد لها شوية الموسيقى بما طلقت لها صاحبتها، يلا. بسم الله. هاد الغنايه العزيزة عليها هاد الكليبه تاعتها. مع موسيقى صامته من ما خرجت. مع موسيقى ما فيها لا غنى لا والو. تعالي طلعي، تفضلي الى الخشبة ايتها الراقصه. يلا المغنيه. ايها الجمهور الكريم، هذه الراقصه الكبيرة سنيده، هذه تغني وهذه تشطح. يلا سمعي، الله يرضى. هذه تغني وهذه تشطح. بدات نشوفوا شي هذه. هذه خيط موينه فينا هي، هذه خيط موينه هي اللي تشطح. انا راه كتبان لي عاود وجهها ديال خيط. هذا لمن كيعاود؟ هذا تعاودها المخ السبب. حنا نهضروا معاك وانت كاع ما كاين. هذيك القردة دابا راه لا هضرت معاها هي تما وانا هنا، واللي قلتها ليها تسمعها. هذيك ما تعرفها. شوفي، الله يرضي عليك، اريدك اريدك، تعالي عندي، تعالي حدايا هنا. شوفي، بارك الله فيك، اقعد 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 اقعدوا، خلينا نهضر معاها تفرجكم. جلسوا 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 وجلسوا جلسوا جلسوا جلسوا. شتي هاد القريده هادي، هاد القريده هادي الا هضرت معاها اللي قلتها كتسمعها واخا هي ما تدويش. هادي دابا بكما ما كتهضرش، واني سخرها الله، لا هضرنا معاها تسمع اش نقولوا ليها. شوفي، بارك الله فيك، الله يرضي عليك، صاحبتك راها راشق ليها، فرحانة باغا تتفرج. يحلينا عليك الحليب هاهو، الا ما قدكش نزيدوك واحد اخر، واني حاجة غديريها. هذيك تغني وانت شطحي معاها، الناس بغاو يتفرجوا. الا درتو الفراجه مزيانه راه وليداتك حلي عليهم الساق يخرجوا يلعبوا، الا ما درتيش الفراجه مزيانه هما يبقاو تما وانت هنا فين. عزازين عليك هذوك الوليدات ولا لا؟ قول بزاف. فين عزاز عليك؟ فين؟ وري للناس فينا بلاصة، لا وريهم بيديك بجوج تيشوفوا فين عزاز عليك وليداتك. في القلب، مزيان. بعد هما عزاز عليك في القلب، اري زيدي هنا وسط، زيدي هنا وسط الكارة. يلا يلا تعالي المغنية. يلا المغنيه. يلا زيدي غني. زيد معاها ودمتي. هذيك راه نهضر معاها اللي قلتها ليها تعرف.